انا بديت في الاول بالسيرف، بالسيرف درت الريزلت الحمد لله مزيانين في السيرف، شاركت مع المنتخب الوطني في شامبيون دوروب جينيور، كنت ساليت فيها، كنت ساليت سيزيام اوروبيان جينيور في لونغ بورد. بشويه بشويه حتى واحد النهار جربت بادل بورد وقلت هذه هي الرياضه ديالي، اون فات قلت هذه شي حاجه اللي كانت ديفيرون على لي سبور كاملين. ما كانش في المغرب، كانوا قلال في المغرب، ما كانوش بزاف ديال الزاتليت في المغرب، مي الحمد لله لقيت فيها الراحه ديالي وقلت هذه هي الرياضه اللي غادي نختار واللي غادي نقدر نعطي فيها كل ما عندي. دونك في هذه الرياضه انا في الاول كنت كيف قلت لك عجبتني بزاف، وكنت باش نقدر نبروغريس اكثر كنت كنشوف لي فيديو وقلت شنو خاصني ندير. دونك خاصني نعطي كل نمشي نترين، بديت كنتريني سيرتو مونتالمون فيزيكمون، وقلت على لماذا نمشي نلعب شي كومبيت على برا. مشيت لعب برا وفريمون لقيت راسي كاين في السيركوي، دونك عندي ما نعطي في السيركوي كيف ما كنقولوا بالعربيه، وعاونوني الناس بزاف ديغيغ مو، عاونوني بزاف. سيرتو في الاول كان صعيب عليك، صعيب بزاف باش تقدر دير دي كومبيت انترناسيونال وتلقى مع الناس اللي كنتي غير كتشوفهم باغ دي ريزو سوسيو في يوتيوب، داكشي كتفرج فيهم وكتلقى راسك كاين معاهم. قلت خديت واحد لا ديسيزيون باش نمشي نلعب لي كومبيت انترناسيونال، دونك بديت بالاسبان، مشيت للشامبيون دوروب كانوا فيها كاع لي ميور اوروبيان، اي كنت ساليت 9ام. دونك بوغ لا بروميير فوا سي ديجا با مال، وباش غير بديت نكتسب لاكسبيريونس. اون فوا درت هذاك لا كومبيتيسيون جاو عندي من تما قالوا لي نو خصك مهدي، خصك تكمل فهاد بوركو با ديال انت عندك البلاصه ديالك كاينه هنا الحمد لله، دونك الفو فيزي ان بو بلو كيف كما كنقولوا. عام مور هذاك العام درت لا شامبيون دو موند، لا ديغنيغ ايتاب دو شامبيون دو موند اللي كانت في الاسبان، تما فين فريمون كشفت الهوايه، كشفت الذات ديالي. دونك تلاقيت مع لي شامبيون دو موند اللي معروفين عالميا، الحمد لله كنت ساليت 13ام في هذاك لا كومبيتيسيون. وموراها درت عاوتاني لا ديغنيغ ايتاب دو شامبيون دو موند اللي كانت عاوتاني منظمه في الكناري، وكنت ساليت 9ام. دونك شاكاني بعد كل شاكاني كاين واحد التطور كيف ما كنقولوا. فوالا دابا الحمد لله تقريبا كاع لي زاتليت اللي معروفين في العالم كيتبعوني و توجور اون كونتاكت. دونك لو بلوز امبورطون اللي كان عندي انا هو نبريزونتي البلاد ديالي قبل من كل شيء، نعرف بلا المغرب راه كاين. دونك كاين واحد كاين عنده ثقافه ديال الرياضه، عنده ثقافه ديال الترحيب، دونك عجبهم بزاف وعجبتهم الثقافه المغربيه وبغاو يجيو للمغرب باش يعرفوا المغرب كيفاش الثقافه ديال المغرب، وسيرتو جو يسرفوا في هذا الموج ديال المغرب. دونك الحمد لله عندنا لي فاغ اللي مكلاسين عالميا، وان شاء الله لما لا ان شاء الله تكون شي مسابقه هنا اللي غتنظم ان شاء الله في المغرب اللي نقدروا نستضيفوا في هاد الابطال هادو. وهذا رياضه البادل سيرف فيها فتخوا ديفيرون ديال لي تيب، كاين بادل فاغ، بادل ديال السباق، وكاين بادل لي بالاد. دونك الناس كيجيو يقدروا يديروا يوغا مثلا، الناس اللي يوغا يديروا بالاد، يقدروا يدخلوا للبحر يشوفوا دي دوفان، شحال ديال الحوايج. انا سميتو لا ديسيبلين ديالي هي الموج، دونك بادل فاغ كنديروا لي ميم مانوفر ديال السيرف. دونك هذا العام دابا جو مبريبار فيزيكمون ومونتالمون حتى براتيكمون في السيرف ديالي، على ود ان شاء الله قريب غتكون عندي واحد المسابقه اللي بغيت كلشي يشجعني فيها، غتكون لو موا بروشان. اي ميم طون جي لا شامبيون دوروب، وعندي سيركوي انترناسيونال مع في لا بي بي وورلد تور. دونك انا اللي كيهمني هو نبريزونتي المغرب احسن بريزونطاسيون، وندير دي ريزولتا لما لا نكون ان شاء الله في هاد لا كومبيت الجايه بروميير اللي غادي تكون في الاسبان. دونك الجامعه الملكيه متبعه كاع لي زاتليت ديالها، اللي كنبغي نشكرها فريمون بزاف بزاف بزاف. عيط لي المدير التقني، كان اتصال بيني وبين المدير التقني باش اللي حفزني بزاف وعطاني، قال لي ان شاء الله دونك خصك ترين مزيان باش ان شاء الله تمثل المغرب احسن تمثيل. وهما سهرانين على هذا الشيء كيف ما كنشوفوا هذه الاعوام الاخيره، نضموا دي كومبيتيسيون لي فريمون انترناسيونال. اول مره كنشوفوا هذا الشيء في المغرب، كنشوفوا دي بروغريسيون دي ستاج اللي كيديروهم للدراري. دونك غادي الحمد لله المغرب داير البصمه ديالو في العالم. وميم طو انا ثاني عندي ليكيب ديالي اللي كتشجعني، خاص باش نزيد اكثر
ليهم اللي كنبغي كاع نشكر عاوتاني الاب ديال بطل العالم اللي كان اللي بيناتنا ان كونتاكت اللي تقريبا كيعيط لي شاك دي جوغ باش يعطيني لا موتيفاسيون يشوف يشوفني فين كاين يشوف لا بروغريسيون ديالي فين كاينه واللي كي كوتشيني ا ديستانس. وكنبغي نشكر الجميع كنبغي نشكر كاع اللي عاونوني من الاول اللي كانوا معايا من الاول فريمون من الاول و ميرسي بوكو.